الواقع اللي احنا وصلنا له اليوم، واقع التشرذم، واقع اللامبالاة، واقع حزب يصطفله انه انا شو فيني اقدم واخر. انا بتاسف انه نحن الشعب اللبناني رغم كل شيء اللي عم نشوفه والتحذيرات اللي الناس عم تعطينا اياها، انه نحن محكومين اعدام وما قادرين ندافع عن حالنا.